علاج السعال بأنواعه المختلفة، جافاً أو مصحوباً ببعض الإفرازات. مهما كان نوع السعال فهو رد فعل دفاعي للجسم يهدف إلى طرد المواد المهيجة من الشعب الهوائية التنفسية. السعال الجاف والسعال المصحوب بالبلغم والسعال الليلي. السعال الجاف يحدث بسبب تهيج الأغشية المخاطية، لا ينتج عنه أي إفرازات، على العكس من السعال المصحوب بالبلغم حيث تسبقه الإفرازات في الغالب. فالسعال الجاف هو الخطوة الأولى، احتقان القناة التنفسية والتهيج، وجميعها تظهر مع بداية السعال الجاف كرد فعل، وقد تصاحب نزلة البرد أو التهاب القصبات أو التهاب الأذن الوسطى أو التهاب الجيوب الأنفية أو غيرها. ومن الحلول المفيدة للتخلص من السعال الجاف شرب السوائل طوال اليوم، وخصوصاً أنواع الشاي الأعشاب الساخنة مع الزعتر أو منقوع الخبيزة لمعالجة التهيج الذي يسببه السعال. كما أن زيت السارو العطري الأساسي مثالي للسعال الجاف، فضع قطرة من الزيت في ملعقة صغيرة من العسل 4 مرات في اليوم. أما عن أنواع الشراب المضادة للسعال التي تحتوي على الكوديين فيجب ألا تستخدم إلا في الحالات التي يعيق فيها السعال أو يمنع النوم، وهذه الأدوية تخفف السعال بالعمل على مركز السعال في الدماغ، وهذا الذي يخلق ردة الفعل ولا يمكن السيطرة عليه في أغلب الأحيان. ولكن أنواع الشراب هذه لا تعالج سبب السعال، وإنما فقط تعالج الانزعاج الناتج عنه. أما السعال المصحوب بالبلغم فهو آلية دفاع طبيعية للشعب الهوائية التي تسعى إلى التنظيف بالتخلص من الإفرازات، وتسمى هذه العملية السعال المنتج لأنه ينتج الإفرازات التي يجب التخلص منها. ويصاحب هذا السعال في الغالب نزلة البرد أو التهاب الشعب الهوائية. ومن الحلول للتخلص من السعال المصحوب بإفرازات يكفي شرب الكثير من الماء إلى جانب الكثير من الصبر حتى تمر الأزمة. وحتى إذا لم يأخذ المريض شيئا ضد السعال فإن الأمر ليس خطيرا وفقا للأطباء، وبالإمكان صنع شراب منزلي لعلاج السعال يعتمد على الزعتر والعسل أو غيرهما من المواد الطبيعية، مع عدم أخذ أي دواء مضاد للسعال يحتوي على الكودين لأنه يعيق عملية تنظيف الشعب الهوائية.